هذا من هجران القرآن. من هجران القرآن عدم العمل بأوامره، فيقرأ قول الله تعالى وقولوا للناس حسنا ثم يتكلم بأقبح الكلام، هذا هجران للقرآن. يقرأ قول الله جل وعلا ولا يغتب بعضكم بعضا ثم يغتاب الناس، وأنفقوا فلا ينفق في سبيل الله، ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة فيلقي بيده إلى التهلكة ويتعاطى ما يقتله من دخان ومسكرات ومخدرات وغير ذلك. هذا من هجران القرآن. من هجران القرآن عدم الاستشفاء به. يقول الله جل وعلا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ويقول جل وعلا قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. وكان نبينا صلى الله عليه وآله وسلم يرقي بالقرآن.